عن أستاذنا الشيخ المحدث الجليل محيي السنة قامع البدعة شيخ الحديث العلامة المفتي السيد محمد فيز الكريم حفظه الله ورعاه. قال حدثنا وأجازنا الشيخ العلامة السيد فضل الكريم رحمه الله تعالى عنه. قال حدثنا وأجازنا العلامة عزيز الحق رحمه الله تعالى عنه. قال حدثنا شبير أحمد عثماني قال حدثنا حسين أحمد المدني قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن دوبندي رحمه الله تعالى. قال حدثنا وأجازنا العلامة أحمد علي سهرنفوري رحمه الله تعالى عنه. قال حدثنا وأجازنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي قال حدثنا وأجازنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي رحمه الله تعالى عنه. قال حدثنا مسند الهند الشيخ ولي الله محدث دهلوي رحمه الله تعالى عنه. قال حدثنا مسند الهند أحمد بن عبد الرحيم قال حدثنا وأجازنا أبو طاهر الكردي قال حدثنا وأجازنا إبراهيم الكردي قال حدثنا أحمد القشاشي قال حدثنا وأجازنا أحمد الشناوي قال حدثنا وأجازنا شمس الدين الرملي قال حدثنا وأجازنا أبو يحيى زين الدين زكريا ابن محمد الأنصاري قال حدثنا الحافظ أبو الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني قال حدثنا إبراهيم التنوخي قال حدثنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار قال حدثنا حسين الزبيدي قال حدثنا أبو الوقت قال حدثنا وأجازنا أبو الحسن العداوي قال حدثنا أبو محمد السرخسي قال حدثنا محمد بن يوسف الفربري قال حدثنا إمام الهمام حافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردسبة الجوفي اللماني البخاري رحمه الله تعالى عنه. اللهم انفعنا ورفعنا بعلومه وعلومكم وفيودكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فسيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.